اخوان كما شفتوا معنا. اخوان كما شفتوا معنا تبارك الله، شوف الطاجين في بلاصتو، با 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 راه غادي بقبق والجلبانات هنا، برافو اخوان. المهم كما شفتوا معنا هذه كيدميسه كما كتشوفوا تبارك الله، المنظر زوين بزاف وال calme. وهنا الشومبرات الكريه اللي بغى يبات، وهنا تبارك الله كما كتشوفوا معنا la piscine دوزنا فيها واحد العشية زوينة انا والاصدقاء، وتبارك الله كلشي راه غادي يلحقوا طريقو. غادي نزيد ن partager معكم من تحت الديكورات داكشي على حقو طريقو تبارك الله. اخوان السلام، فارس ها هو مشى بوليس جوج، تبارك الله. اخوات كما شفتوا معنا حاليا متواجدين في كيدميسه، كيدميسه اللي معروفة عندنا في المنطقة الشرقية. كاين الناس اللي ما يعرفوهاش هاد البلاصة هذه سميتها كيدميسه، فيها la piscine، فيها en famille، المهم عائلة، فيها فطور الصباح، فيها المباتات، طواجن، حاجة اللي قلبت على الشوايه. المهم داكشي ناضي، بقاو مع la vidéo الخوت باش ان شاء الله نوريوكم الامور كي غادية لداخل. تحياتي لكم. هادو les chambres ديال الكريه اللي بغا يبات en famille ولا les amis ولا كلشي موجود. المهم داكشي ناضي تبارك الله. هنا la piscine الاخوان، هي القاعة ديالنا تبارك الله، قادرها بزينة والويتا. كاين واحد القاعة زينة هنا عاوتاني، قاعة تبارك الله كي دايرة، شوف جلسة بيو، جلسة بيو، شوف حاسي صغير اصطناعي واعر. شوف الباطو راهم دايرين تا الباطو، شتي الحاسي ولا هيا هبا، شتي الحديد ولا خصنا بحال هذا السي، بحال ما نقعدوش دقيقة في البلاد. المهم كما شفتوا معنا قد ما سترحب بكم الجهة الشرقية، ناس وجدة، ناس الناظور، ناس بركان، شي بلاصتو تبارك الله كلشي نقي وكلشي مزيان. لا البلاصة الخاويه خليها كتشوفك، هكا البلاصة اللي عندها الراس خشيها هي الاولى. كتجي هاك مزيان سامر مليحة مطرطقه صافي مزيان. صافي دوكا علي بريسيز، قرب لنا شي حاجة باش نسمعو كيحس. فرد على خويا المقراش، ميني مقراش، ميني مقراش وبس مرميطه. منين هاد واحد منين يجيب هاد التويشيات؟ منين ندبر عليهم يا ميسا؟ من دار هذا، من دار ياك اخويا. واه غادي نقولوا جي حلف لك الباب هذاك. اللي كتشوف. لا لا نهضر على هذا هو هذاك تاع الليل تاع القمر. انوار احنا بهذا الباب. هما les chambres هادو هما. كاين هاد التيراسه هادي عاوتاني، كاين هاد التيراسه هاد البويته حتى هي ناضيه فازا وداكشي مقوم. بيت اخرى عاوتاني هنايا. ال chambre ديالها. المهم البيوت كاينين، داكشي مخدوم على حق الطريق. دوش ولا هذا المتحف هذا النيل القديم هذا هو اللي كانوا يخدموا به. تقريبا كلشي نحاس عليه الاغلبيه. كامل كلشي هو. شيشات نحاس، ميزان قديم. الشيشة في الرهانيوم، ها الشيشة ال professionnelle هذه. هذيك دابا بالطابع ديالها. Original عمي. لا شو هذا؟ هذاك coffret. نقول بالصح يا اخو، شو هذه؟ دجاجه. حجله هذه لا الدجاجه؟ الدجاجه، الحجلات. كان يا اخو. واش تضربوا شي تصاورات ولدي بوسات صغار. بوسه ثاني ديال بوسه. ماشي القرطاس اللي على بالك. انا كاين مزيانه، قدر غلط قدر غلط. يا. واحد القنطرة، ها طواجن، ها هما القنطرة، ها هي. وما كاين هاد الكراسي هادو من الطابلة فصل التراس. اعلام هنايا، اعلام اعلام، الى اعلام هنا بنا. شوف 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 الديكور، شوف ماش قلت لك يا خويا. ديكور في بلاصتو محلو. شامبرات الكريم طلعنا على الجبال. جلسة أخرى هنا، جلسة معتبرة هنا. شوف ما قلبت، تبارك الله. شوف كرموس وكذا، كرموس مازال ما دارتش اخويا. كركاع. هذه بلاصة اللي جويتها البزاز، قاعة الأطفال. هذا حتى كاين الكبار والصغار. هذه اللي بغيت كيف غادي التراسة من بزاف اخويا. جلسة 5 5، كلشي بيو تبارك الله. شوف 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 داكشي ناضي. ما قدش يجلس على الداري بركة ديال الرضا هي. لا لا داكشي زايد تبارك الله. شوف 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 الجلسة الأخرى لهيه، شفتوها فين راها الجلسة الأخرى لهيه. داكشي ناضي على حقو طريق. ألعاب الأطفال هنايا. هاد الخيمات هادو الزرق راه تحتهم كاين الكراسة والاستراحة، piscine ها هوك، ويفي، وشي كاين تبارك الله كلشي. تبارك الله عائلات. قولوا ما الدري راه خاص. الدري ها هو داكشي ناضي.